عليك. ولكن عندك بزاف ان شاء الله. شكرا سي داك الاستعداد كما كتشوفوا، فاحنا الحمد لله وفرنا بالمجهود ديال السيد الرئيس والمجهود ديال السلطة المحلية، فاحنا وفرنا الحمد لله الارضية المحرق اللي ما عمرو كان في لاله فاطمة بهذا. والحمد لله اللي كنقولوا لكم هو ان لاله فاطمة ان شاء الله حنا بغينا نضاهوا المواسم الكبرى، ولما لا ما نكونوش حنا ما يكونش هذا الموسم حتى هو عنده واحد الصيت وطني كبير، هو راه عنده صيت وطني، ولكن علاش اللي ما نجلبوش ليه ان شاء الله باش نخلقوا فيه واحد الرواج ونخلقوا فيه واحد التظاهرات كبيرة ان شاء الله. فهو موسم عريق، وحنا كنتفائلوا خير بالمجهود ديال السلطة المحلية والدعم ديال السيد الرئيس والمجلس. فاحنا الحمد لله كما كتشوفوا في الارضية اليوم ديال المحرك صبحت في واحد الحلة اللي جديدة ما عمرها كانت في لاله فاطمة. وان شاء الله بغينا نشوفوا ان شاء الله الموسم الجاي ان شاء الله. فكتشوفوا عدد الخيل اللي اليوم تزاد ما عمره كان في لاله فاطمة، وحنا ان شاء الله كنتمناو العام الجاي باش نزيدوا من عدد الصربات ونزيدوا من هذا الشيء اللي كنديروا، لانه كاين الدعم الحمد لله ديال السلطة المحلية والمجلس. فاحنا كنقولوا القادم ان شاء الله راه غيكون افضل ان شاء الله من هذا الشيء اللي كتشوفوا. وشكرا السيد العام، الحمد لله ايدو باب مفتوح للناس اللي باغا تخدم، فالحمد لله والسلطة المحلية في الشخص السيد القائد ورئيس الدائرة، فالحمد لله كلهم مجندين معنا ومادين لنا الايد وموفرين لنا الامن والامان الحمد لله. والحمد لله والدعم اللي بغينا راه كاين، وحنا ما كنقولوا الا بغينا نزيدوا بهذا الموسم. وكما كتشوفوا انتم هاد الصربات اليوم راه يلاه البداية ديال هذا، البداية ديال التمارين ديالهم. شوف المحرك تبارك الله اللي ولا في واحد الحلة جيدة. حنا كنقول لهم ان شاء الله بالدعم ديال السيد العامل والسلطة المحلية، فحنا كنقولوا لكم دائما وكنعاودوا نقولها بان ان شاء الله راه غنكونوا الافضل. وشكرا. شكرا اسفي تيمز، عز بن ميرا عضو جماعة الترابيه حرارة. اليوم مستوى ديال الموسم تنشوفوا واحد المستوى اللي هو تيليق بالجماعة الترابيه حرارة. تنظيم يعني تنظيم محكم، الفضل كيرجع للسلطات المحلية بما فيهم السيد القائد، السيد رئيس الدائرة، الدرك الملكي، الشكر لهم شكر كبير. بالنسبة للمحرك اللي ساهموا فيهم بعض المستثمرين في الجماعة الترابيه مشكورين. الموسم غيكون في المستوى المطلوب اللي في المستوى ديال الجماعة الترابيه حرارة. كنقولوا ذاك الموسم لاله فاطمة اول خطره كنجيو ليه الامور، نتمنى والله تيسير لكل واحد بيا وجراك عارف بحاله، واخا الوقت عيانه بنادم ما غيسلك تيزيد بحاله وصافي. شوية الحلوة الشباكيه النويات كتشوف بحال امور باقيين يلاه بدينا، نتمنى والله تيسير الحمد لله. شحال يستمر الموسم؟ حتى كيقولوا كيبقى حتى الجمعة، اليوم الاربعاء الخميس الجمعة ان شاء الله، الواحد ولا الجوج نمشيو ان شاء الله. الله سيعمر اخويا الزيني، الله سيجوا الحباب والصحاب، كلشي زين الحمد لله. الموسم يلاه سيعمر دركا سيطلعوا. الليمون اخويا الزين، دواء القلب، السخفه، الدوخه، الطنسي والعصب المشرق، الحاجة الزوينة اخويا ها نشوفها. والله يا خويا لما كاين عدوى القلب بالله. كنسلم على خوتي من طنجه للقويرق وناس ديال الصحراء، خويا سعيد والمهدي وشعيب، الله يسهل على كل واحد والله يشافي محمد السادس، الله يسهل عليك.